نعلم ما عند فيديو لأخاتن بالتعميل اللي تقن فيديو يحيز لخن مسئلة لخو مالتيو ذا فيديو سكع مترشة تخاتاتي لخن لك حانا همزة اللي قبرا لخو غير خن دحر تدقيم خناء 100% رقطنياية أو كومنت مسيخن تمسكناني خن مالتيو وانا ذا فيديو زي التتقم من تامسي لكن أو جنبرخن كبابنا أو عينخن أو تحت عينخننا بزقودنا عيننا لا إذننا كبابي ካው ደሞ በመግለጭና ከባቢ ሽምር ለበለገጽ ለለክን ሓዋቴ ማለት እዩ ዋናዚ ብዕድመ ዓበይት ለኸና ተኸተለናና ካው ደሞ ብጣዕሚ ሃምዚ ብጣዕሚ ትጫናና ሃምዚ ብጣዕሚ ገጽኽን በሓያ ልትባላሸ ገጽ ለለክን ሓዋቴ እያል ተጠቀመክን ማለት እዩ ካኡ ብጉር እዙ እንጸሊም ንጥብጣብ ማደት ገለለ ለክን ሓዋቴ ኣይትጫናና يلقق يو مالتي سي همزي خزمادت يلقي قلي يلبهال مالتي بدم بغيرو يلقق طرح السخاتن تخانا خنو نفسخن دبريه تبلا خزمادت للكن حواتي بقى يلقي كو قلي يلخن حدق تبيل خنو بقى بعلك لقق يلخن تحدي خنو يو ليلقق مبي ندحر دو قصخن بسنه سرعه تخانا خين خنو بسنه سرعه ندحر لمادت للق همزي عينت فيديو بتعمي فيديو يسرحوا يوم مالتيو على الوعلو فيديو تسريح لخو اندحر زو فيديو تستخانا خين خن لك حمو غير خن صريح خن بتدغاغامي كيسلچيكن بسنه سرعه تقوم اتخين خن ليلق لي ماچاچه لي استخخل ነገር يلي مالتيو ብቻ ግን همزي تهكيا تخين خن اج قليل خن سو خن شللتو لتخين خن بتعم بزح لا ايلق يكونما اندي يقلل بحال مالتيو እሱታት ነገር ሕደጎ በቃ راح سخاتن نوع الخاتن تنكارينا نوع الخاتن بقى كخونيو مبال يلدليكن بي يلققيو يستخاخليو لي استخاخل ነገር የለ ይብለክን ማለት እዩ እና ላብዛ ቪዲዮ ከብለክን እስከ ዓመት ደረጃ ተኸታተላይ ይኽን ማለት እዩ ሓደሽ ተልኾንክን ከዓ ሳብስክራይብ ግበራ ሳብስክራይብ ገይርክን ኩሉ ግዜ ልተበራታታዓኒ ሼር ትገብራለይ ደሞ ካብ ልቢ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ላወልክክን እየ ሕዚ ላውዝ ሰራርሑ ከብለክን ብጣዕሚ ቀለል እያ ዛ ቪዲዮ ደሞ ብጣዕሚ ሓጻር እያ እስከ ዓመት ደረጃ ተኸታተላይ ይኽን ላብዚ ቪዲዮ ተኣትለና መጀመርያ ላይ ክልተ ማንካ ለኾና ሩዝ ንእሽተይ ሩዝ መስሪ ተጠቂመ ኣለኹ ማለት እዩ ውሕዳት የረየን ካው ደሞ ንእሽተይ ቅርንፉድና ብርቱካን ተጠቂመ ኣለኹ ዘን ሩዝ ረየን ኣብዚ ክሰርሕን ሩዝ ያኾነ ይለድልየኒ ና ሩዝ ማይ ይለድልየኒ ማለት እዩ ዝሩዝ በደንብ ገይረ ሃምዚ ገይረ ክሓጽወየ ኣጥያኽን ሕጸውኦ ማለት እዩ ሃምዚ ትጥቀማት ኣለኽን ንገጽኽን ተኾይኑ ብስነ ስርዓትና ብጽሬት ክኾንዮ ማለት እዩ أديخن حصو أدقمقم هبيلخن مالتيو همز غيرخن بدن بغيرخن مس حصو خن أدمو تو نابرتكان لجاجنا قرنفد غيره للخو مالتيو بحاده ماي غيره بسل كابل نشتي كسخطته يو حاو مالتيو لقاز أي سنة لخونا وحداتي بدعم بزحك يعني كارناتي بزحي بتاع اللي شو عدت معلتي قالت سرحت خلايخن كشو عدت معلتي أفرج لعمتخن تتكأمات اللخن دمو بسنة سرعات بمانكا قال كي بلاش يكن من تبيد خن تخين مالتيو وزروز بسيلو أزحل بلو ينخو مالتيو تعيلد لين خزي ناروز ماي يلد لين مالتيو مايو ترح يلد ليني رزو على لك كريم صراحية جن زوانا نادم عن تفرينا ناروز ماي يلدلينا مالتيو رأي مثل زنا رز ماي مالتيو لك أهمزي زماي جن زحل ماي يلولو مالتي بدن بغير فليحو أطفي يزحوس دونغ يلولو مالتي أوزيك تسحا حتى يبلغني مقنياتو تبكس ماي تخوينو كبلكنيو مالتيو كاو تاغور المسيلكن نشا مالتيو نشا مالت خلك ديال تحتاني نا مشلاري حروصي مالتيو او سعد عربي تخوينخن قالو فوتو على مالتي بعرب نشا البهل بعدنا يعني فوتو لو نا مشلاري فوتو مالتي بنا مشلاري حروصي مسلني بتا بزحل ما يغير خنيخن زنا روز ماي لو سلخن اسي كزحل نو ندحر بتكوس خوين عنكر كواري لخن زنشا مالتي እና በደንብ ገርክን መሰማ ሰልኽን همزي عينت ما مسل تهلكن يمرز فاو دمو وشكوات جورات خلايخن بدن بغيرنك مسل مالتي فاو بدن بغيرخن تحورنكن بحال غزي يدحفز مالتي تنشا بطعمي يوتل الحفز كاو እታት ገብራ መሲልክን ረአዮ بدن بغير حافيسلو مالتي أوزي تاغير لخو نا انطاطي عفلح لخو مالتي نشتي طوبلالي خن لازي مالتي
بالخن حبر ربو لا يخن يخن نانطاطع ماي مالتيو عيرة هاليكن عيرة كورال خلايخن بس أنا نانطاطع ماي غير للخ مالتيو كاو ذاكرين مالتيو قصيرة يعني مالتيو أنا يتكمي همزي حد نجارات قال يتكمية ግን ምንም ነገር የብሌ ሀምዚ ሓደ ጊዜ ምጽእ ኹድ ልብል ኣለዎ ዶ ሀምዚ ገጽና ወይ ሽፍሽፍ ልብለና ገለ ሓምታት ተለ ኮይኑ ካሊእ ነገር የብሌ ማለት እዩ ረእዮ ስኢል ደስ ክብለካ ማለት እዩ ስኢል በቃ ክሬም ይልመስል ማለት ክሬም ባዕሊ ይልመስል ብደንብ ገይርኸን ገጽኽን ተሓጺብኽን ኣድሪቕኽን ኢኽን ትጥቀሞ እዚ ማለት እዩ ካብኡ ምሸት ከባቢ ሀምዚ ፀሓይ ገለይቱ ጻኢኽን ሀምዚ ጥቀማት ኣለኽን ኢላ ተጸዋዕኸዩ أبز حبي الخنصاري خن على لخنا مخدن اللي وقحت جورا إني أكل مالتي كأو ثلاجات جورا كأو يا هامز كيرخن بدم بجيرخن أو خلوا بتالك طعمت جورا إني أكل أو زي مصدق عمي لا سحنا يصوي عمنا هامز يبنيوني لا أقول له دون قلي بس بدم بجيرخن خلوا بتالك طعم بدن بغير خطات جوا مالتي دس لك أكل سلسك نجركني خلي نارز ماي ولا كريم الوعلو كريم سريح خن مالتي بالطعم إلى أي حمزي من نجر ولا لي ولا خن تقايحة بقى فكت كل جزء خن تحط لي خن أو مالتي نارز كريم تدعمه يا بدن بغيره أو خلو أنت اللابل هوية كاو بدن بغير خن خلو بتعم سب أنت مسجبر خن يعني دقيقة قبل يقدس جن بقى كابلي درق قصخن بالطعم يحوز لبلكن بقى بالطعم يحوز لبلكن مالتي أنا التحص أو خو بزح يدون قخي لعد قراو تتلاقى تسكيفة همزي كل همزي لك خد تسكيفة انتني ليا مالتي تحصي ويايا بتاعن قصخن أطعي حوز مسبلكن درق مسالي أخن تحص أو مالتي بدن بغيرو ستي مسبله يا وزي وديا كال درقني اشتي دقايق أيام أنا حخون نزخلي رأيو مالتي حوزة بين داري الله بجنبري أطعي داري الله أو زي تحت يجن بدن بيدر أهي يو تفتون على الخيو تحاسي ويا الله هوزي تحاسي ويا بقى بره يخنتلا الوديا ولا بره يخنتلا كودك جامين دحر مكير خنو بدن بغير الزوج أمدي دلولوزي الرمي اللي بالجاز خندمو بقى لسلس لولا صدت لولا جاز إله اللي يكن مالتي بدن بغير خنزي أزوتي خن حادق زي سريح خنا لشو عدت معلت داخلكنيا معلتا وخزت تقومات خين خن مالتيو أساسا معلت لا تقومات خلايا خن جن بقى أتقاق ما خن بمانكا همزي زول تقوم الحدق زيل تقوم قانيس خن قالك خوني وهو مالتيو بدن بغير خن لا عنس خن بسنة سرعة تخينو أي بلا شيء مالتين دحر همزي كنا خا قال تخينو أو دق قال ترونجي تخين خن جن كبلا شيء سليل خل بشاء توالا شي ديت ولا شيء بعد خاتم بدن بغير خن أنت ده خن مالتي حلالاتي بسنة سرعة تقوم يخن كومنت خن كدولي أيه بدن بغير خن تطعيم خن أزا فيديو متيخن كومنت صحة يخن حلالاتي أنا بحدش فيديوس كعلى متأكد دحنا عني اللي حدش تلخن خن سبسكرايب مقباري تسعة يخن نبارات لخن خن لا لك أهم زخلك زي تبارات تعني بريت تعخن عيف فليني لا الخيب بحدش فيديوس كعلى متأكد باي.